كنت برا البيت ورجعت لقيت قدام باب بيتي هاد الشي ال cute، ف وصلني ميك اب. خليني افتح وشوف شو وصلنا. ال packaging تبع قصص، يعني ما بتتخيلوا قديش فخم وقديش، لا عم لكم قديش فخم والله. هلا عم بفتحه معكم. باعتين لي ال concealer تبعهم، والله thank you very much. يعني انا هاي مستحيل ارميها صراحه. هلا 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 لقيتها وصلتني. so بدي لهم oh my God، ليكو باعتين لي كل الدرجات عشان اختار الدرجة اللي بتناسبني واستخدمها. وانا اللي بتابع ال get ready with me اللي انا بعملهم، انا ما بستخدم concealer غير ال concealer تبعهم، لانه مش بس concealer، هو concealer وكتير مفيد. يعني انا بسميه organic concealer الصراحه، على كتر ما بحبهم، و I'm very excited لحتى اجربهم كلهم والله.